من كتاب وخفق قلبي شوقا إلى رمضان للكاتبة سوزان مصطفى بخيت. الأداء الصوتي سامر يونس. الفصل 20. أبناؤنا في رمضان. بين أجواء الإيمان ورائحة الفوانيس يأتي رمضان ليكون أكثر من مجرد شهر عبادة. إنه موسم لصناعة القلوب وإحياء الأرواح وغرس بذور الحب والطاعة في قلوب أبنائنا ليكبروا على ذكريات تنير حياتهم وتربطهم بالله. فكيف نجعل رمضان محطة تغمرهم بالإيمان وتترك أثرا خالدا في قلوبهم؟ في عالم الذكريات الدافئة، الذكريات الرمضانية التي نعيشها في طفولتنا تصبح جزءا لا يتجزأ من هويتنا، تزرع في قلوبنا رغبة عميقة في أن نقدم لأطفالنا نفس الدفء والجمال. هذا ما شعرت به مسك عندما وقفت أمام صندوق قديم غلفه غبار السنوات، فتحته ببطء وكأن شريطا من الذكريات عاد ليداعب قلبها مع أول لمسة. كان رمضان آنذاك أشبه بحكاية ساحرة، الأجواء تفوح بعطر الإيمان وأصوات الذكر والدعاء تنير لياليهم، واللحظات العائلية تحمل دفئا لا ينسى. تذكرت مسك كيف كانت والدتها تضفي على أمسياتهم طابعا خاصا من خلال أسئلة جذابة تسألهم: ما معنى التقوى؟ ولماذا رمضان هو شهر العتق من النار؟ في تلك اللحظة ارتسمت ابتسامة على شفتيها ولامست دمعة حانية خدها، لكن سرعان ما انتشلتها خاطرة مفاجئة من شرودها: يا إلهي، لقد نسيت تعليق زينة رمضان. هرعت لإحضارها قبل عودة أطفالها من المدرسة وهي تتمتم بحنو: أريد أن أصنع لهم ذكريات تشبه ما صنعت أمي لي. فالزينة ليست مجرد ديكور، بل هي قناديل تضيء قلوبهم استعدادا لشهر الرحمة. ذكريات رمضان وأثرها على أبنائنا. كل أم تتمنى أن يقر الله أعينها بأبنائها وينشأوا على حب الله، وهنا تتجلى أهمية الذكريات الإيمانية في بناء النفوس، إذ يطمئن قلبها حين ترى ما جاء في منبع الوحي، مؤكدا أن التربية الإيمانية تبدأ منذ الصغر. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله يوم القيامة في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وذكر منهم: وشاب نشأ في عبادة الله. إن ذكريات رمضان ليست مجرد لحظات عابرة، بل هي قناديل تضيء طريق الإيمان لأبنائنا. فالطفل الذي يجلس بجانبنا في صلاة التراويح أو يساعدنا في تحضير الإفطار سيحمل هذه اللحظات معه أينما ذهب. لكن في عصرنا ومع كثرة الفتن من حولنا نحتاج إلى وعي أكبر في غرس حب الطاعة في قلوبهم وتحويل رمضان إلى محطة إيمانية راسخة. كيف ننشئ أبناءنا على حب العبادة؟ يقول ابن العثيمين عن الشاب الذي نشأ في عبادة الله، أي نشأ منذ الصغر وهو في العبادة، فهذا صارت العبادة كأنها غريزة له، فألفها وأحبها، حتى إنه إذا انقطع يوما من الأيام عن العبادة تأثر. من هنا ندرك أن السر يكمن في تعويد أبنائنا منذ نعومة أظفارهم على جو العبادة، وجعل رمضان تجربة فريدة تمزج بين الفرح والإيمان. الرضيع والقرآن. عندما يكون الطفل رضيعا تتشرب روحه آيات الله التي يرتلها والداه على مسامعه، فيكبر على حب القرآن. المحاكاة والقدوة.
في لحظات الصلاة والخشوع يرى أعين والديه تنظر إلى موضع السجود في سكون، فيحبو نحوهما محاولا تقليد حركاتهما، وحين يبدأ الكلام يحاول ترديد الفاتحة والذكر بلغته الطفولية، فتتفتح في قلبه أولى زهور الإيمان، مصداقا لقول بعض السلف: عودوا أولادكم الخير فإن الخير عادة. صناعة الذكريات الرمضانية. إن أجمل ذكريات رمضان هي تلك التي تدغدغ قلوبهم بالفرح والإيمان، فحينما يتحول البيت إلى واحة مضيئة بالسكينة والأنوار والزينة، يشعر الأبناء بنسمات رمضان تداعب قلوبهم ليتزودوا منها. فكيف يمكننا أن نصنع تلك الأجواء؟ أولاً، صناعة أجواء رمضانية دافئة. زينة رمضان: تزيين البيت بسلاسل من الأنوار والفوانيس الملونة، واستقبال الشهر كما نستقبل عزيزاً طال انتظاره. هذه اللمسات الطفولية تصنع ذكريات لا تنسى في قلوب الصغار. أصوات القرآن: حين يتردد القرآن في أرجاء البيت صباحا ومساء، ينساب النور إلى نفوسهم فتطمئن قلوبهم، وتشعر الأرواح بعظمة هذا الشهر. عادات عائلية خاصة، كصلاة ركعتي قيام ليل في جماعة، أو وضع تحد لختم القرآن، فيغدو رمضان حكاية تجتمع عليها الأسرة كل يوم. ثانياً، سرد القصص والذكريات. ذكرياتنا معهم: نتحدث عن طفولتنا في رمضان، وكيف كنا نشعر بسعادة غامرة ونحن نشارك الأسرة في لحظات الإفطار والسحور. وعندما نروي لهم بحماس ولهفة، سينتقل شغفنا إليهم، وتولد فيهم رغبة في خلق ذكريات مشابهة. قصص السلف وأهل التقوى. مشاركتهم حكايات ملهمة عن سير السلف في رمضان، وكيف جعلوا من كل لحظة قربا من الله، فتترسخ لديهم قيمة الوقت ويزداد حرصهم على اغتنامه. ثالثاً، التدريب على العبادات. الصيام للصغار: تدريبهم على صيام جزء من النهار حتى يعتاد الصغير شيئا فشيئا على الصوم، فيتدرج بالصيام من العصر إلى المغرب، ثم من الظهر إلى المغرب، ثم من الفجر إلى المغرب، ليتعود على انتظار أذان المغرب بشوق، فيحمل في قلبه لذة المشاركة مع الأسرة. الصيام للكبار: تحفيزهم على صيام التطوع كيومي الاثنين والخميس أو الأيام البيض، حتى يصبح الصيام عادة محببة. صلاة القيام: البدء بركعتين بعد العشاء مع الأسرة، وإتاحة الفرصة للأبناء لتجربة الإمامة بينهم، مما يبث فيهم الثقة والأنس بهذه العبادة، ثم التدرج في زيادة عدد الركعات. القرآن: جلسة عائلية صغيرة تتلو فيها الأسرة بضع آيات يوميا، ثم تزيد شيئا فشيئا مع التركيز على تدبرها ولو بعبارات بسيطة. هذه اللحظات تؤلف بين القلوب وتجعل القرآن أنيسا لهم. بهذه الخطوات الهادئة والتدرج المحسوب ينبت حب العبادة في قلوب أبنائنا، ويغدو رمضان بالنسبة لهم نافذة مشرعة على نور وسكينة لا تخبو. همسة للوالدين في بلاد الغرب: إذا كنتم تعيشون في بلاد يقل فيها المسلمين وينعدم فيها صدى الأجواء الرمضانية، فلا تدعوا ذلك يثنيكم عن غرس الشوق إلى رمضان في قلوب أبنائكم، وليكن بيتكم عالما صغيرا يمتلئ بروحانية الشهر ودفء الإيمان، فيشعر الأبناء أن مواسم العبادة هي مواسم فرح وسرور وسكينة وطمأنينة. لنزين بيوتنا.
أطفوا اللمسات بالأنوار الملونة والفوانيس على الجدران والأركان كأنما نرحب بضيف عزيز. هذه البهجة الملموسة تزرع في قلوب صغاركم شعورا بالاحتفال بموسم كريم يعزز انتماءهم وهويتهم الإسلامية. لنشغل ختمات القرآن. اتركوا صوت القرآن يتردد بأصوات عذبة في أرجاء المنزل، فيدخل القلوب رقة وخشوعا، ويحيط العائلة بأجواء السكينة. لنحرص على الإفطار الجماعي. ابحثوا عن الإفطارات الجماعية في المساجد والمراكز الإسلامية القريبة، فهذه اللقاءات تعزز شعور الأبناء بالانتماء وتتيح لهم فرصة التواصل مع عائلات مسلمة تتقاسم معهم هموم الغربة وفرحة الرحمات في رمضان. لنخصص وقتا للتراويح. مهما كانت المسافة بعيدة، ولو جزءا بسيطا من صلاة التراويح في المسجد يمكنه أن يصنع فارقا في نفوس أبنائكم، فصوت الإمام الندي يترك أثرا عجيبا في الروح وينمي حبهم للصلاة. وامضى. رمضان فرصة لنا ولأبنائنا، محطة نغتنم فيها الأيام لنقرب قلوبنا وقلوبهم إلى الله. كل دعاء نهمس به وكل لحظة نعيشها معهم بنبض الإيمان هي حجر في بناء جيل يحمل الخير في قلبه. فليكن رمضان هذا العام بداية لذكريات جميلة نصنعها بأيدينا، وثمارا إيمانية يانعة نجنيها في الدنيا والآخرة.